السلام عليكم. في ختام تغطيتنا لمهرجان البحر الأحمر السينمائي الدولي 2025، حاب أشكر كل من ساهم في نجاح هذه التغطية، أولهم أنتم المتابعين، وشكر خاص للراعي الرسمي لنا خيوط الطباعة على دعمه على هذه التغطية. ومن خلف الشاشة حمد سنيد في المونتاج ومجيد في النشر، والشباب الباقيين المشاركين في التغطية أحمد حادي، نواف شاهين، عادل القايدي، عبد الرحمن النزاوي. حاب أنوه إنه في تغطية معمقة لتقييم الأفلام وانطباع مفصل عن المهرجان بيكون في البودكاست، تابعونا هناك. موجودين على جميع منصات البودكاست. اللي حضر المهرجان شاركنا ايش افضل فيلم شفته، ونشوفكم على خير ان شاء الله.